قررت من تلقاء نفسي الطلب من وكيلي القانوني التراجع عن الادعاء الذي تقدم به. والدولة البوليسية عم تحمي الحرامية. أنا بتمنى يا يضيق علينا كلنا، يا مش بس يشيل عني، يشيل عني وعن الشباب، لأنه كلنا بأربع ضحايا، مش أنا خيي شهيد بيشيل عني، غيري ما عنده شيء ما بيشيل عنه، يا بيشيل عن الكل يا بنفوت كلنا سوا. نعملوا هون هو وقفة تضامنية مع كل أهالي الضحايا والثوار يلي عم يدافعوا عن حقوقنا. تشويه صورتي عند الرأي العام كموقع على عريضة اتهام من قبل البعض هي محاولة ساجزة لتحوير الحقائق. ما حصل من اقتحام لمنزلي لا يمثل رأي الثوار الحقيقيين. إن اقتحام منزلي أو أي منزل، عفوا.